عليكم، أزول فلاون، صباح الخير عليكم. الحمد لله راكم كاع بخير. اولا نبغي نشكر الناس اللي جاو من 48 ولاية et surtout ناس شلف اللي خرجوني البارح بالاقامه جبرية من دوار القاقزه في بلديه عين مران في ولاية شلف، et surtout الاستقبال حار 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 incroyable البارح في شلف من بعد 45 كيلومتر على الاقدام. والله ما شاء الله، على بالكم بلي tellement عييت، tellement بالفرحه وبالعيا دخت دخت، donc je me suis évanoui. وسمحوا لي انا شلف، سمحوا لي برك، لا غالب بغيت نبقى معكم بصح لا غالب دخت، و vraiment سمحوا لي برك، وان شاء الله نعاودها ونعاودوها ونزيدو نتلاقاو. على بالي كان بزاف الناس استناوني في الولايه، كانوا البارح 50,000 جزائريين في شلف. vraiment ça حاجة اللي تفرح وتفرح الجزائر وتفرح يعني الروح الوطنية والروح الديمقراطية في بلادنا. Vous savez, c'était un moment d'émotion très intense hier après 45 km de marche entre le Douar et la ville de Chlef où j'étais accueilli par 50 000 Algériens. C'est du jamais vu. C'est du jamais vu. وهذو الناس ربي هذو les salopards هذو اللي راهم يكتبوا في الفيسبوك وراهم يقولوا بلي الشعبية تاعنا راحت. شكون يقدر يجمع 50,000 جزائري في ولاية واحدة يا جماعة؟ هذه هي الروح الوطنية تاع الشعب الجزائري. و grâce ولاد شلف، grâce ولاد الجزائر في 48 ولايه، اقامه جبرية دروك راحت. والله يعطيكم الصحة اللي وقفتوا معانا، ماشي كيما هذوك الصحفيين وهذوك المحاميين هذوك. كاين heureusement زوج محاميين بشلف ويعطيهم الصحه، le reste zéro. اهلا، واش راك خويا؟ بخير، لاباس؟ كي صبحت؟ Bien. الحمد لله. لاباس. الله يهديك خويا، يعطيك الصحة. Oui, avec plaisir خويا. صحيح خويا، الله يحفظك، نهارك مبروك. Voilà، لا حقوقيين لا facebookeurs لا youtubeurs لا محاميين، والو، zéro zéro. Pourtant حنا وقفنا معاهم، هذو صحفيين هذو محاميين هذو youtubeurs، صفر في الصفر، carton rouge. بصح على بالكم ولا لا اللي هي بالدور، heureusement كان deux avocats بشلف يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم، sinon le reste zéro. فهمتوني ولا لا؟ وتحية الشعب الجزائري، تحية الشبيبة الجزائرية، هي اللي خرجت لي، هما اللي خرجونا من الإقامة الجبرية غير قانونية، ومشينا 45 كيلو من الدوار حتى لشلف. والناس شلف les hommes، والناس اللي جاو من تلمسان، من الغرديه، من العنابه، من قسنطينه، من تيزي وزو، من 48 ولاية، توما les hommes جاو شلف البارح، جاو الدوار البارح، يعطيهم الصحة. وهذوك كاع الاخرين كاع ولاد ال système، فهمتوني ولا لا؟ Tous les autres c'est des enfants du système، يمشوا بالتعليمات بالتليفون، sinon والله ما يتحركوا، فهمتوني ولا لا؟ بصح ما ننساش واش صرا، ما ننساش من 24 فيفري وانا راني تحت اقامه جبرية غير قانونيه، كما كنا في تيزي وزو بغينا نروحوا لازازكا. Donc voilà, mon message d'aujourd'hui c'est merci، يعطيكم الصحة اللي خرجتوني من الاقامة الجبرية غير قانونيه. راكم تشوفوا راني في مطار Alger، مطار Alger. Voilà، انا ديما نهضركم بكل شفافيه. Voilà، la liberté رجعت، بصح les hommes هما اللي عطوني الحريه، ماشي هذا النظام الفاسد هذا يلعب كل خاتم كل خاتم. وهذه المعارضة خرطي في الخرطي، كاع ما تستعرفوش بها، كاع ما تستعرفوش بها. وهذو الناس راهم يبانوا كاع ما تستعرفوش بهم، يخموا على صوالحهم برك، هذا مكان. Voilà, donc aujourd'hui ما عنديش permis 2014، ما كاش passeport، على بالكم معمر les tampons، ما بغاوش يعاودوه لي هذو les voyous هذو. بصح معليش معليش، en tout cas راني رايح ان شاء الله باري باه نديرو manifestation ضد هذا الرئيس تاع فرنسا اللي رايح يحمي في الديكتاتوريه تاع البلاد. Donc je vous donne rendez-vous dimanche à 15h, place de la République, pour une marche contre Macron qui soutient la mafia des 40 voleurs entre place de la République et Opéra. Et vous savez que je vais rien lâcher. Marche arrière مكسرة، فهمتوني ولا لا؟ كما يقولوا في عنابة مسودية. Voilà, en tout cas, je remercie à nouveau le peuple algérien qui s'est manifesté de façon massive hier. 50 000 Algériens sont venus à Chlef pour m'accueillir. Vraiment, c'était un moment d'émotion très, très, très forte. Et encore une fois, سمحوا لي الناس شلف. اللي طحت. Bien sûr, avec plaisir. صباح الخير خويا، كي داير؟ انا معاك. عليكم السلام، يعطيكم الصحه. ماكش تبان. كيف ماشي نبان؟ كنت تحت اقامه جبرية يا خويا. غادي en direct. En direct، السلام عليكم. قال لك مانيش نبان، انا ما نبانش انا. احنا في الولاية تاعنا. الله يبارك. 100% معاك، وربي يقدرك ان شاء الله. ان شاء الله، الله يحفظك. والله ça fait plaisir والله. Plaisir est partagé. ان شاء الله ربي يقدرك. ان شاء الله، avec plaisir خويا. Surtout ولاد تيبازا، ما شاء الله. Jusqu'au bout. Merci beaucoup. Jusqu'au bout. الله يحفظك خويا، c'est gentil, merci. À vous aussi, merci. Donc voilà, mais نرجع للشلف ان شاء الله، نرجع في 48 ولايه. وعلى بالكم انايا ما نكرهش كاع، je ne suis pas quelqu'un اللي قطع لياس، انا ما نقطعش لياس، انا والو والو. نضربها ان شاء الله فرنسا، من بعد اسبانيا، فهمتوني ولا لا؟ ونتلاقى مع الجالية الجزائرية في اسبانيا، ومن بعد سويسرا، بلجيكا، الامريكان، كندا، ويا رايحه. بصح لازم يعاودوا لي ال passeport قبل. هذو les voyous، هذو la mafia هذه اللي ما بغاش كاع تستعقل. Pourtant قلنا لهم اودي حنايا ما عندنا حتى مشكل معاكم، ايوا روحوا برك، روحوا برك. فرنسا ما حسبناهاش، راحت، ثم فاني ما نحاسبوكمش، روحوا. وين راه المشكل؟ رانا بيناتنا، رانا جزائريين. Voilà, en tout cas يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم، وتحيا الجزائر. وما تنساوش dimanche ان شاء الله، dimanche je vous donne rendez-vous à 15h, place de la République, pour une marche jusqu'à Opéra contre le président Macron qui soutient la mafia des 40 voleurs. Voilà. بارك الله فيكم. بعد نرجع الخميس ان شاء الله هنايا، الخميس في الجزائر امام المجلس الدوله، بعد نقدموا الشكوى ضد الرئيس اللي حبس انتخابات نهار 11 mars. Donc je reviendrai ici le 11 à Alger devant le Conseil d'État pour déposer une plainte contre le président, comme vous le savez, est mort, qui a arrêté, annulé les élections présidentielles le 11 mars prochain. احنا ديما نهضروا بالقانون، فهمتوني؟ احنا سلميين، احنا قانونيين، احنا ديمقراطيين، وحنايا حضاريين. بارك الله فيكم ونهاركم مبروك والسلام عليكم.